اهلا بكم وفيديو جديد. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهارده هنعمل ديكور القطيفة الجري الفاتح، وازاي نعمله ويعمل شكل التأثير بطريقة صحيحة. اول حاجة بنجيب القطيفة الخام ونجيب علبة لون اسود GLC، وبنبدأ ندي شوية اسود للقطيفة الخام، وبنشوف اول حاجة بندور طبعا بنحط كام نقطة، وبنبدأ نمشي لحد ما نوصل للدرجة اللي احنا عايزينها. مش بنرمي اسود كتير، بنمشي واحدة واحدة زي ما حضراتكم شايفين كده لحد ما يدينا اللون اللي احنا محتاجينه. بعد كده طبعا بنكون عاملين البطانة نفس درجة لون القطيفة الجري، وبناخد بعد كده فرشة باللون القطيفة وبنبدأ ندهن وش القطيفة. طبعا انت ممكن تدهن بالرولة الكبيرة او الصغيرة، مش هتفرق. بندي وش خفيف الاول زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بنجيب القطيفة الخام وبنبدأ نوزعها. احنا مش بنوزعها بالفرشة ولا بالرولة، احنا هنوزعها بالمالك زي ما حضراتكم شايفين. طبعا انت بتوزع بالمالك وبترمي خامة اكتر شوية. يعني استخدام المالك في الرمي بيكون اكتر من الفرشة او الرولة، بس بيديك شكل تأثير عالي اعلى من الرمي بالرولة او الفرشة، لان بالمالك بتوزع خامة تقيلة، وبتبدأ زي ما حضرتك شايف كده تعمل شكل التأثير بطريقة عشوائي. طبعا القطيفة مش لما بتيجي تعمل شكل التأثير مش بتخلص مرة واحدة. انت بتبدأ تعمل شكل التأثير وبتسيب الجزء ده وبتبدأ تشتغل في جزء تاني زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ ترمي القطيفة الخام، يفضل اللي هي ما تخفش قوي، تكون الوش الأولاني مش فارقة لو خفيته بنسبة 50%. الوش التاني أو الوجه التاني اللي بتعمل بشكل التأثير يكون نسبة المية 5%. زي ما حضراتكم شايفين كده نسبة بسيطة جدا عشان يكون شحم وتقيل وتقدر تعمل شكل التأثير بالطريقة اللي حضرتك هتشوفها. ببدأ أوزع في كل الحائط القطيفة الخام، وبعد كده ببدأ أعمل بالمالك شكل التأثير زي ما حضراتكم شايفين كده. بتمشي عشوائي الأول، بعد ما بتخلص بتبدأ تطلع للجزء اللي عملته الأولاني، وبوش المالك الأولاني أو الجزء في المالك بتبدأ تعمل شكل متناسق للقطيفة زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ تصغر اللطشات أو التأثيرات اللي موجودة في الحائط، وبتبدأ تقللها علشان شكلها تكون شيك بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا انت بتشتغل فيه فترة، يعني جزء زي كده ممكن تبقى شغال ربع ساعة أو 10 دقايق بالمالك لحد ما يبدأ يشد ويديك الشكل اللي قدام حضراتكم، الشكل المطلوب زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أفنش الحائط، وبكده نكون خلصنا الديكور والقطيفة، وطالعة زي ما حضراتكم شايفين شكل التأثير واضح فيها. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مهتم مجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك معنا في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير، فيديو القادم ان شاء الله.